بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله تعالى شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يروق بابدو تنكيستي وننو غرتي وليف دبرسينو ومنهج ور أهل السنة يوكام منهج السلفة جنني في أزامني هنجرت مو هنجرت وانجر مكيستي في وجود الجنة والنار. مزامني ور أهل السنة والجماعة قاطبة فقهاني أغرتي إسلاما هندي ساني حتى صوفيا لين ورونا غرتني عقيدة برا كيستي منهج ور أهل السنة فاللساني اللي عذابا في جنني جراجو كيستي ولي قلن. الجنة والنار مخلوقتان موجودتان الآن، واني اسي كيس جرولي اسي نسين أمتو، واني اسي سين اللي ان أمتو. كناف عقيدة نغرتي ور أهل السنة والجماعة يروكمو عقيدة أدلة قرآن فحديثة الرتي أبتو ملي ترأي انديمتو متي تملان ديمتو متي جتشو. كناف النسان الرتي أبتني وان توكو أبمسيسو كيست اللي سبتشيسو كيست اللي واني إسان الرتي قدي أبتا مالني القرآن والحديث، الكتاب والسنة وإجماع سلف هذه الأمة. كناف قرآنا رقا قرآناتي في رقا مو حديثاتي في أكسم إجماع أغرتي سلف أمة كناتين وانجلن قد الآبان. كناف جتش إساني بكا كمتو ولنديق، جتش إساني بكي كمتو ولندابو أكا أمة كاواني جتش أمانكم بكا توكو يو وان توكو جلن بكي براتي وان برات جلن والفالسة جتش إساني جتش والديق تناقو دا كيس جرا والديقو تو كيس جرا. لكن منا جبر أهل السنة والجماعة أمو وان أكسي كيس جرو. كناف ربين كنا أكما أغرتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم قرآن حديثة كيستي رسول ربي دبتني في ربي اللي دبتتي وهي جنتها في وهي عذابها بكي دبت ربين قرآن كيست دبتجر. أكسم رسول ربي الله صلى الله عليه وسلم والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد حق. حديثة أغرتي دعاي صلاة افتتاح ليلي كيستي أكسر أني دبتن ibiddi illee haqa argamuun isii jiraachuun isii uumamuun isii akkasuma jannanni illee haqa argamuun isii jiraachuun isii uumamuun isii haqa. Jannata ammootu agartee ulamaani jedhanitti bakkeen isiin jirtu min fawqa sab'a samaawaatiin jirti. Ibiddi ammoo bakki isiin jirtu taata sab'i ardiina jirti, ardii torbanii gad jirti. Kanaaf hundaafuu agartee rabbiin warra isii seenu qopheessee jira. Kanaaf har'uma kana rabbi qopheessee jira hinjirti. Adad agartee Ramadaan dhufuun rabbiin jiraachuu isii hadiisa sayya keessatti rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Rabbiin gaafa agartee awwalli Ramadaana baatii Ramadaana seenu yuzayyinu jannatahu, jannata isaa agartee rabbiin hin tottolcha, hin miidhagsa, hin babbareecha. Maal jedhaan eegasii gabroonni kiyyaa dalagaa agartanii ta'abii ofirraa lafa kaanii gara kee dhufutu mala babbareedii tottolii miidhagii eegii jedhaan rabbiin jedhan jannatan. Kanaaf agartee jannanni jiraachuun haqa dhugaadha jecha. Laakiin faallaa kana warroota raa'ii ofii irra deemanii yaada ofii irra deemanii mazhaba agartee baaxila ijaaratanii irratti deemanii jannanni hin jirtu azaabni illee hin jiru guyyaa qiyaamaa uumamaa warra jedhu jira. Isaan falaasifaa fi ammootu mu'tazilaa qadariyyaadha. warra agartanii rabbiin har'a jannata uumuun har'a azaaba uumuun jannata uumee qananii adda addaa keessatti tolchee kan namni har'an seenne kan yeroo dheeraa booda namni seenu godhuun
تبقى ربي هملو جدني ورغرتي رأي وفيتين رغا إساني فرغا هنتاني قبتني جنن ننجرتو عذاب الله ننجر ورجب رغان إساني تقوما لني كل من عليها فان ويبقى وجه ربك كجر كان قبتني كناف عذاب الله ننجرتو جنن الله ننجرتو قياك يا ما ربي الأمة أجل كنا مو غرتي جتش إساني جتش فالا أمة سلفا فالا غرتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم فالا صحابة رسول ربي فالا تابع غرتي صحابة فالا مو أتباع التابعين فالا غرتي أئمة إسلاما فقهاء إسلاما ورا محدثوتا هند فالا ديما جتشا كناف مذهب نساني مذهب باطلة وني رت إجارة ملة عقيدة نساني باطلة كنافو وني نجنو جنن جراتشون حقا عذاب الله جراتشون حقا هنجراني جراتشون نساني أمو حقيقي ربي نغرتني ورّا إسي سينوس قبّي سجرا كأغرتي جنة سينو اللي قبّي سجرا هندافو أغرتي وادي سيني جرا وادا سيني فجرا ربين كينا هندمافو وادا سيني فجرا مال جري إسي لچو قوتون نر جرا جنة في بيد أغرتي واللولتا جنان إسي لچو قوتون نر جرا ولين نبنا جنني للافا نماتو مساكين نماتو نسينا جد عذاب نمو ججب نماتو متكبر نماتو نسينا جد كنافو والأبني جنان يا إنك الجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء وإنك عذابي أنت عذابي وأعذب بك من أشاء ولكليكما علي ملؤكما إسلام نيفو قوتون أنا الرجرا ولنبينا جل ربين كنا حديث رسول ربي صلى الله عليه وسلم نؤدي سنكيستي دبتي جرا كستي أرارسي جرا كناف جنان جراتون حقا عذاب جراتون لين حقا نتئتي أمنا ونغرتني أكيدا غرتي ورا أهل السنة والجماعة كيسا إساتوكو ونافو ربي ورا وان أغهت فيدم ربي نمرها تاسس هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته